وبوتفليقه الله يرحمه كان ديكتاتور. في 2014 كان هو سعيد بوتفليقه شواكر، ديكتاتور يسير في شؤون الدولة والدنيا واخذه، ودا 80% صاحبي، ما داش 94%، ما داش. انت درك الدنيا واخذه والشعب مقاطع والحالة مخلطه والتذمر الشعبي وتحت 94%، معناتها راهو تدفع فيه نحو الهاوية. يعني هذا الاعلان او هذه النتائج التي اعلن عليها محمد شرفي، هذا دعوه صريحه لخروج الشعب الى الشارع. نعم، انا هذا وش نقول، محمد شرفي يدعو الشعب الجزائري لقيادة ثورة شعبية وانتفاضة لها أول وليس لها آخر. يعني راه يقول للشعب: يا الشعب خرجوا وحرقوا الدنيا وقلبوا الدنيا ودزوا معاه. دعوة صريحة للتمرد، دعوة صريحة للانقلاب، دعوة صريحة للخراب.